ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ معايا النهارده فيديو جديد اعرفكم ازاي البطه بترقد على البيض وازاي اساعدها ان هي تفضل نايمه عليه من غير ما تقوم. اول حاجه معايا هي هنا البطه معايا ما شاء الله نايمه على البيض بتاعها. طبعا كانت بتبيض كل يوم لحد ما خلصت بيض خالص، وبعد كده لقيتها بتنتف الريش بتاعها ده وبتعمل الصوت اللي هي هتعمله دلوقتي ده، ايه؟ بتصرخ. بس انا هحطها بس في جنب عشان اوريكم البيض. هي مداريه على البيض بتاعها اهوت بالريش عشان يفضل سخن. البيض بتاعها اهوت ما شاء الله سخن. هي هتيجي تنام عليه. طبعا هي قلقانه عشان انا معاها، بس اهم حاجه ان انت تحطيها في عشه وتقفلي عليها، ومحدش يعني ما يكونش معاها اي طيور تانية، يكون محطوطه في عشه لوحدها خالص، بحيث ان هي تفضل نايمه على البيض بتاعها، ما فيش اي حاجه تشغلها ولا اي طير جنبها يقلقها. شايفين بتلم البيض بتاعها جنب تحت منها عشان ترقد عليه. البطه بتفضل نايمه على البيض 33 يوم بالظبط. ازاي بعرف ان البيض بتاعها سليم او بايظ؟ خدت بيضه اهي من وراها علشان هي بتعض وبعدت عنها شويه. ازاي تعرفوا ان البيضه ديت سليمه او بايظه؟ طبعا ما ينفعش ترجها خالص، انا شفت ناس بترج البيضه جامد عشان تعرف اذا كانت فيها طيور، اذا كان فيها جنين او لا. دي اكبر حاجه بتبقى غلط، بتخلي العروق اللي بتبقى جوه البيضه بتتفصل عن الجنين فبيموت. فما ينفعش ان احنا نرج البيض خالص، ولا اننا نعرضه مثلا لميه، ان احنا نحط الميه جنب البيض بتاعها. لازم البيض يكون بعيد ويكون في حاجه صغيره علشان ما تبلش البيض بتاعها. وبعدين في حاجه تانية بتخليني اعرف البيض اذا كان في جنين ولا لا. البيضه دي كده بجيبها وفي الضلمه، في اي مكان يكون في ضلمه، وبنور الكشاف من الجهه دي كده، بلاقي هنا شعيرات دمويه. طبعا ده في الضلمه. بلاقي هنا شعيرات دمويه كده حمراء، بعرف ان البيض فيه بذره، فبسيبها تنام عليه. لو ملقتش فيه بذره خلاص بقومها او بحط لها بيض تاني. يا جماعه انا بحافظ على البيض بتاعها ازاي او بحفظه فين؟ انا البيض بتاعها هي مثلا بتبيض كل يوم. في هو البطه الكويسه بتبيض كل يوم، في بطه بتبقى ضعيفه شويه بتبيض يوم بعد يوم، يعني يوم او يوم لا. ففي الحر البيض لو سبته على السطح هيبوظ. بقوم واخداه عندي في الشقه تحت في مكان يكون بارد بعيد مثلا عن المطبخ، وبحط عليه شويه رده وبسيبه لحد ما اجمع. مثلا هي دلوقتي بايضه 10 بيضات، بعد تقريبا 7 بيضات او 8 بيضات هي بتصرخ، يعني بتعمل صوت كده صرخه، وبتقعد تقطع تنتف في الريش بتاعها. فبعرف ان هي هتنام، بقوم مطلعه لها البيض وبقوم حاطه عليه شويه نشاره، وبحط تحت منها حته قماشه او بطانيه او اي حاجه عشان البيض ما يفضلش رايح جاي تحت منها ويتكسر. وبقوم سايباها، هرصلها البيض بتاعها وبسيبها بقى، احط لها الاكل والميه بتاعتها، وبنتظر بقى المده بتاعتها. بعد 10 ايام بفحص البيض بتاعها. بس كده هي مدفيه البيض بتاعها. كل اللي علينا اننا نحط لها الاكل والميه يوميا، نغير لها الاكل والميه ونقفل عليها، وما نجيش جنب البيض بتاعها تاني ولا نحاول ان احنا نلعب فيه خالص عشان ما يتكسرش. لان انا ممكن لو مسكتها ماسكه غلط، شلتها من على البيض بطريقه غلط، هتقوم مكسره البيض. طبعا الجنين اللي فيها هيبوظ. لو البيض اتشرخ او اتكسر خلاص كده انا خسرت البيض اللي تحت منه. فلازم احافظ عليها بحيث ان هي تفضل نايمه على البيض، ما فيش اي حد يخيلها ولا اشيلها بغصب عنها من على البيض. انا بعرف اشيلها ازاي؟ بالطريقه بتاعتي بالراحه، من غير ما تبهدل البيض ومن غير ما تعضني. هسيبها بقى كده على البيض نايمه لمده 33 يوم، وبعد كده نرجع نكمل مع بعض. هسيبها بقى نايمه على البيض بتاعها كده لحد باذن الله لما يعدي 33 يوم، وباذن الله اعمل لكم فيديو جديد واوريكم الخير اللي ربنا يبعته لي باذن الله. مع السلامه. فيديو تدعموني باللايك وبالشير وبسبسكرايب. مع السلامه.